السلام عليكم، صحة عيدكم، كل عام وانتم بألف ألف خير. ان شاء الله ينعاد علينا بالصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. العقوبة العام الجاي ان شاء الله كيما عقبناه السنة، نقولوا الحمد لله على الصحة وعلى النعمة اللي ربي عطاها لنا وعلى كل شيء. ان شاء الله العقوبة العام الجاي. وليدي قال لكم صحة عيدكم. اول شيء نرحب بالمشتركات الجدد، نقول لكم مرحبا بكم عندي على العين والراس، و مشتركاتي القدم نقول لكم متشرفه بكم وباللي دخلوا عندي في قناتي. العائلة عائلتكم، ماذا بكم ديروا لي j'aime هكا باش يطلع الفيديو وال partage وهكا تكبر العائلة نتاعنا. المهم هنايا راكم تشوفوا مع الاجواء تاع العيد، على بالي كامل كنتو نهار العيد هكا. الفيديو جا شوية متاخر، mais عندي الانترنت ما على باليش صار لي مشكل في الموديم. راهي الانترنت يعني هي مليحة، mais ال modem راهو مش خرج لي مليح. ان شاء الله راح نبدلوه. هنايا كنا مع السليخه ومع كما قلت لكم، يعني رحت عند دارنا باش كان نعيدو في ليتساع خير من الباطيمات. هنا بديت بالسليخه والذبيحة، وكما راكم تشوفوا وريت لكم شوية لقطات برك، لانه عطيت لوليدي يصور، ما كانش ما على باليش ما كانش كاين l'espace واقع في التليفون، ما يعني بزاف لقطات ما صورهم ليش، يعني à peu près برك هكا مقتطفات برك. حبيت نوري لكم الاجواء ونهار العيد كيفاش عقبناه. على بالي كامل نهار العيد كانت في كل بيت. هذه هي هنايا البوزلوف، يعني قبل ما نروح لداري شوطته في دارنا بال chalumeau، يعني راح يخرج واحد النتيجة ما شاء الله. زعما نوريكم كيفاش خرج، يخرج ما شاء الله. mais قلت لكم التصوير ما كانش عندي شوية الوقت مع وليدي صغير ومع يعني صورت برك لقطات هكا برك، يعني حبيت نوريهم لكم. هنا من بعد كي جيت لداري يعني غفرنا وذبحنا وعاونت ماما في كل شيء، يعني في التسياق في كل شيء. ومن بعد طبعا جوية مع الغدا هكاك جبت صوالحي وجيت وخليت كيما البوزلوف انا ما ناكلوش دوكا في هذا الوقت. على بالكم كونوا déjà مقهومين باللحم بالشوا بالاخر، خليته يعني وخرته يجي نهار ونطيبو، يعني خليته في congélateur عند ماما. المهم هنايا انا دائما ما نديرش في الفحم، ندير في المري عفوا. راح يجيكم الطياب تاع يعني حنشو غير الحوايج الخفاف. قطعت اول حاجة، يعني اول حاجة بديت بها هي الصدقة، قطعت هكا درت اللي راح نمد لهم، مديت لهم، بديت بيهم. دائما كل عيد نبدا باللي راح نعطيه الشخص، نبدا به هو الاول باش نبدا انا نطيب. ما نقدرش ما تحلاليش اني ناكلو ونشوف واحد ماهوش ما عندوش ولا مش ذابح ما نعطيلوش. نبدا نمد اول حاجة الصدقة نخرجها، ومن بعد نقطع بشوية نخدم هذوك les broches. ما نكثروش بزاف لانه ولادي ماهمش وكالين، ما ياكلوش بزاف، وحنا كيف كيف يعني ما نزيد معاهم لا فريت لا والو. كيما راكم تشوفوا شوية تاع كبده وشوية تاع القلب وشوية هذيك عين دواره والريه نديروها des brochettes، والحار وطوماطيش وبصل وشوية نديرو الكبده شوية ملفوف. هذا مكان وصاي. من بعد نروحو نرقدو هذيك الرقده الاسطورية. ما كاش وحده ما رقدتش هذيك الرقده. تشوفوا سبحان الله، يعني بعد العيد في العيد نهار العيد كي نتغداو ما تشبعوش بزاف، لازم هذيك الرقده، لانه النهارات اللي فاتوا تكوني تعبانة والمنوض تاع بكري الصباح هو اللي خلينا نرقدو هذيك الرقده الاسطورية. على بالي بلي في كل دار تروحي تلقيهم كامل climatiseur طايحين راقدين. كيف كيف حنايا تغدينا وبعد الرقده هذيك الاسطورية، ومن بعد خليت نيطوايت الحالة طبعا، ومن بعد رحت رقدت حتى العشية باش وليداتي لبست لهم وخرجنا غافرنا وهذه هي. يعني وصورت لكم برك واحد المقتطفات خفاف. حنا هنايا كي نعود نهار العيد شوفوا هنا راني درت هذيك الكرتونه باش كي يطيح هذاك يسيح هذاك الليدام ما يسيحليش في الارض، باش كي يجي نسيق ما نتعبش ما يعينيش، ندير رغوه يعني تخرج ما يلصقش داك الشحم. هنا شوفوا الكبده كيفاش نديرها ملفوف، يعني نقطعوها طويلة من بعد نديروها طيب شوية في المري، وبعد نجيبو هذا الشحم الرقيق تاع الدواره، على بالي كامل تعرفوها، انا نحب هذاك الشحم نديروه فوقها باش طيب برك مليح، من بعد نحيوه ما ناكلوش، surtout تاع هذه شوية خشين ماهوش جاي رقيق بزاف. نروليهم هكا بعد ما نطيبوها غير شوية شغل تاع عرق برك، ومن بعد نحطو نزيدو نطيبوهم. المهم راكم تشوفوا في اللقطات، قلت لكم الرقده الاسطورية طبعا نهضر عليها ونعاود لاني دوكا راني نتفكر فيها كيفاش رقدتها، يعني هايلة والله غير هايلة. وانتم قولوا لي الاجواء تاعكم كيفاش عقب. المهم كي يعقب لنا هكا خفيف ومليح، وكونوا بصحتنا حنا واهلنا وناسنا، ونوصينا ونعاود على صله الرحم. يعني اي وحده تكون ماهيش متفاهمه مع ناس دارها ولا مع فاميلتها ولا مع صحاباتها ولا يعني في العيد هذا، كلكم انساو وروحوا غافروا عادي، ادوا الاجر، ادوا الاجر وصله الرحم، يعني خلوا هكا صله الرحم تكون مليحة، لانه ربي وصانا خاصة في المناسبات. يعني ربي راح يثبت لكم الاجر قبل اي واحد. نتوما ديروا اللي عليكم وخليوا على الناس اللي ما تحبش تدي الاجر وما تحبش صله الرحم، لانه في وقتنا هذا ولات الناس هي غير بعض برواحها وتروح تلها غير برواحها وما تلهاش بفاميليتها. ولات الناس تشد غير التليفونات، تقول لك انا هدرت معاه في التليفون، انا حكيت معاه في الماسنجر، بصح ماشي كي تخرجوا وتمشوا هذيك الخطوات راح تدي عليهم الاجر كبير انك تروحي تغافري، يعني خاصة كي تروحي تمشي لكل خطوة فيها اجر. ان شاء الله كامل الناس اللي راهم بعاد على مواليهم ربي يقربهم ليهم، ان شاء الله اللي راهم متعافرين ومتزعفين مع بعضهم نقول ان شاء الله ربي يصلح الاحوال بيناتهم، الا من رحم. كاين شي ناس يعني حتى يعني كيما نقولوا تتواساو معاهم ما يكونوش قراب، يعني صله رحم بيناتكم ما على بالكمش بيهم. كيما كاين بعض شي ناس بعدهم خير من قربهم، يعني كاين ناس بزاف هكاك. المهم انا حبيت هنا برك نحكي في هذا الموضوع، لانه كل عيد تصرا كاين حساسية هكا، تقولك انا ما رحتش ما جاتنيش. كاين واحد الحوايج هكا نقول لكم انساو هذو المواضيع، ما تخموش تاع جاتني وما جاتنيش، خاصة في المناسبات. واحد يروح كيما ثاني نقول لكم كي تذبحوا تشوفوا هكا واحد مشي ذابح، وتشوفوا واحد ماشي يعني يخزر هكا بالعين، حاولوا انكم تكسروا العين تاع هذاك الشخص، حاولوا انكم تمدوا قبل ما تاكلوا، يعني ربي راح ان شاء الله يحتسب لنا هذا الاجر ويتقبل الصدقة تاعنا يا ربي. هذا ما نقولوا. هنا شوفوا هذه الكبده تاع الملفوف، انا شحال نخلوه يطيب فيها برك، ومن بعد نحيوها ونقطعوها. المهم تغدينا وكملنا وبصحتنا رحنا. احنا ما نديرش الطابله، انا نحط غير طابله تاع الشواء ونحط الخبز وندير نحطوا الحار وطوماطيش ونديرو كاسكروطات ناكلو، انا نطيبو وناكلو، والكازوز طبعا. هنايا رحت درت هذيك تاع الطابونه باش نحل هذاك الشحم، درت الماء يغلي مليح ورايحه نسيق، يعني ندير هنا شوفوا كي نحيت الكرتونه ما ساحليش هذاك اللي دام في الارض، شوفوا يسيح في حاجة ونغسلهم ما يسيحليش في الارض، لانه قد ما تحكيت تقعد ميدمه. قلت نطوي الحالة مليح باش نروح نتدوش طبعا ونرقد. المهم هنا درت الرغوه، حكيت الحالة مليح، غسلت الماعن، يعني والله غير كي ما ذبحتش في الدار، يعني نقصت لي تحرحيره في الدار. كان غير الشوا والاخر داك شوية ثاني ما درناش الفحم وهذيك النار وهذاك الدخان، يعني درت في المري والله غير طاب ما شاء الله. هنا مهم فحفحت الحالة بالجافيل، وكيما على بالكم نهار العيد غسلت دوك المواس مليح وحطيتهم. ونقول لكم ردوا بالكم، ردوا بالكم في المواس. في العيد دائما ديروا الديقات، يجرحوا واحد يصبعو واحد يضرب يده، كل واحد واش يدير. هنا هما راهم déjà راحوا طاحوا كسلوا، وانا راني مع ال ménage هذا نحك الحالة نقيها bien مليح. ومن بعد كيما قلت لكم رحت الرقده الاسطورية. هنا حبيت نعيد على كامل الشعب الجزائري والامهات اللي راهم يتبعوا فيا، متتبعاتي النساء البنات. انا نقول لكم صحة عيدكم، وليدي راه معايا يقول لكم صحة عيدكم. نقيت الحلبة هنا بالماء السخون، داك الشحم وداك الصوالح، خبيت الدواره اللي قعدت وصدقت، ولما درتهم كامل في جهة واحدة. دوكا نزيد نجبد الحوايج هذو تاع الشوا مع المزبره مع باش نقطعوا اللحم. قلت لكم هنا يدي déjà راهي تجرحت déjà، والله غير تجرحت قداش نجرح. المواس كيعودوا ماضيين ردوا بالكم منهم. هنا كملت سيقت الحالة مليح، نشفت وسرجت وغسلت هذيك تاع الطابونه، غسلت المري، غسلت الطابونه، غسلت كل شيء. دوكا هكا للعشاء ان شاء الله نروحو نرقدو ونغافرو الناس طبعا وكل شيء. نقولوا لي نتوما واش درتو كاطو، واش درتو؟ انايا موالفه ندير بسبوسه، ندير هاد الخطرة كعدت نربي مع وليدي ما خلانيش ما درتش. شوفوا يديا وما درتش الحنة، يعني درت لبنتي وانا ولا غير نسيتها من التعب ومع الرضاعة ومع كل شيء. كيما راكم على بالكم في الليل نعانيو مع دراري صغار. هنا كيما العيد اللي فات بعد ما كملت وريتكم مية باردة بالقطران، يعني ما شاء الله شهي. المهم قلت لكم هذا نهار اول عيد كيفاش فات. ومن بعد ثاني عيد نوض الصباح يعني بكري، ثاني قطعنا اللحم، نضت انا والزوج، جيت في البالكون تاع الكوزينة وحطينا وبدينا نقطعو، ونحيت ثاني اللي درتها تاع الشوربة، اللي درت شطيطحه، ونحيت طبعا قبل نبدا نقطع نحيت الصدقة، ان شاء الله ربي يتقبل. نحيت واش راح نصدق. كيما راكم تشوفوا هنايا راهي تحرحيره في البالكو، بالعاني درت في البالكو. صبحت نخبط على الجيران مع الصباح، هما النهار الاول في الليل بايتين يخبطوا عليا في الليل الجيران نقطعوا، mais انا ما نحبش نقطعها في نفس النهار، نخليوها في العشية نقطعوها غير هكا مارس كبار، يعني يجيكو وحده وطابق وحده وضلعه وحدها، نحطوها في فريجيدير تبرد مليح باش ما تعودش الشحم هذاك يذوب علينا وحنا نقطعو، mais هكذاك راح ما تقطعش مليح. المهم الغدوه من ذاك نجبدها نلقاوها باردة وشغل هكا جامدة تتقطع مليح. هنا نخليكم، سلام الى فيديو مقبل ان شاء الله.